القلب مل من البؤاد، ذاك الحبيب ها قد آت، نفس اللقاء نفس المكان نفس الحضن نفس المئات. لولا الهوى ما كنت أحواك، يا قصة حب أكتبها أنا ذاتي. لك القلب صادق يا ملذاتي، لك القلب صادق حبا يا ملذاتي. أنا النجم الذي يسبح فيك يا سماواتي، لك التقديس مثل صلواتي، لك التقديس مثل صلواتي. وطن بلا حب كيف نحن فيه نعيش؟ يحكمون تقاة الدين باسم الله قش، وباسم الله وبدينه يحلو البطش. وقالت بيبي لا تذهب من وطنك فهذا طيش، ويا بيبي وطن يقتل فيه الناس باسم الله كيف نحن فيه نعيش؟ أوطاننا نحن كيف نسميها أوطان؟ أنا القاتل المقتول والسجان، أنا التاء في التوراة والنون في القرآن، أنا المنبأ باسم الحق في وطني. سوف أموت يا بيبي وآقص حبك في كفني، سوف أموت يا بيبي وآقص حبك في كفني. نعم أخاف الموت ولكن يطيب الموت إذا كان قلبك هو السكن. أنا الشخص الذي جعل المودة بيننا هي الوطني. أنا الكل ولا أحد في توحيد الحب، أنت الواحد الأحد، أنت اللا منتهي وحب خالد للأبد. سوف أموت لأجل الحب وحبك أنت هو الشاهد، حبك أنت أقصى الكل وأقصى الكل هو الواحد. وهذا الوطن يسع الكل وليس للواحد، وإذا كان الكل يسمي ظلم الطغاة نيمة فأنا الجاهد. أقدس دين العدل وليس دين شيوخ الدين، حيث هناك دين ودين ضد الدين. دين يحكم بعدل الله وليس دين ضد الناس، حيث هناك دين للحكام والساسة ودين لكل الناس. يقولون بأن شيخ الدين يؤلم الأديان، وبأن الدين يوقد شمعة الأكوان، ولكن شيوخ الدين هم آلية للطغيان، هم الأوقات وداء للأبدان، هم الأغوات هم الأوقات وسواد هذه الأديان. أصبح الاستبداد في أوطاننا عنوان، والاستبداد في هذا البلد يوجد في كل مكان منذ النشأة وحتى الآن. أليس للحب في هذا الوطن آن؟ وطن للموت والعصيان، وطن يغمأ السعادة ويقدس الأحزان، وطن حكامنا فيه هم الصبيان. في هذا الوطن الحكم يا بيبي لعبة كراسي، ونحن سفن ترسي دون مراسي. لك القلب ومعاك يكتمل إحساسي، أنت تملكين القاف وتملكين كل حواسي. وطن بلا أمل وأنت هي الأمل، وقصائد بلا شهد وبلا أسل، وأحلى القصائد قصائد الغزل. يا حلوة الطعم يا سمحة القبل، حاولت الوصول إليك ولم أصل، لأجل بيبي أصل بيبي حبها أزلي. هذا الوطن يعيش فيه كلل، لك الحب مبذولة بلا ملل. هذا الوطن العيش فيه كللي، لك الحب مبذول بلا ملل. أنت لا هميسوبيا لا أكذوبة الجيولوجيا، أنت الحقيقة المحض وغيرك أكذوبة الإنثروبولوجيا. حبك أنت ما شذرات ولا مدينة إفلاطون الكاذبة، حبك أنت أبستمولوجيا. في هذا الوطن نعشق نعيش الهداد، أكذوبة الحاكم قالوا الموت لأجل الوطن هو الجهاد. مقول في العبودية هذا هو الاستبداد، مقال في العبودية هذا هو الاستبداد. يا بيبي في لحظة حب هل لنا مئات، لحظة جنون حضن إناق ومعه قبلة. وفي الأديان أنت لنا قبلة، وفي الإسلام أنت هي السنة، وفي فقه الجهاد أنت ابن تيمية. يستتاب إن تاب إلا القصة وهمية، حيث مات نجيب محفوظ وكان السبب كتاب آيات شيطانية. سلام يا فودة حيث شخص واحد يعادل مليون أكاديمية. قال خطيب الجمعة الجهاد فريضة وكانت الخطبة رمزية، انتهت الخطبة بأن المسلم يحب الكل وكانت خطبة وهمية. لكم دينكم ولي دين، قالوا الآية منسوخة.
كيف ينسق الله قولا وله خطة المستقبل مكتوبة. سلام من إسينا إلى السودان يصل لأمي المحبوبة. سلام من أسينا إلى السودان يصل لأمي المحبوبة. هناك من مات لأجل الوطن ولكن لم يزيد في بناء الوطن طوبة. أنا نيتشه نبي فيلسوف هذا الزمان. أنا الكاتب والكتاب والقصة والعنوان. أنا هنا موجود في كل مكان. أنا ديناميت هذا الزمان. فيلم التواجد هناك تلك القصة تمثل السودان. هنا في هذا الوطن يعيش إنسان. مثقفو هذا الوطن يحلون كل المشكلات من قصة البؤساء. ويسأل قلبي يا بيبي متى يكون لنا لقاء. ومن هذا الداء الذي يسمى بالطغيان متى الشفاء. أم إننا سوف نموت بلا دواء. وما كان قميص عثمان إلا للحكم والساسة. القصة واضحة سياسة حكم ولكن شيوخ الدين هالفين تكون القصة حساسة. ولدنا وكان البدء بالآذان والقرآن. والقتل في هذا الوطن لا يحتاج استئذان. كانت ميس كانت بيبي كان والناس تموت في أي مكان ثم كان وكان. هل هذه الحياة تستحق امتنان؟ والبؤس هنا وهناك وفي كل مكان. والحقيقة توجد بين زلات اللسان. والبؤس اسمه إنسان. لماذا أنت يا بيبي جميلة بحزن كحقيقة الأديان؟ هل أنت السماء؟ هل أنت النجوم؟ عدم الوجود وجود الأدم أكذوبة الأكوان. هل أنت الحقيقة المحض كآية في القرآن أم صافية وجميلة كورد في البستان؟ لنا لقاء ليس له آن. كل جهل وفساد العالم نعيشه الآن. وكما قال نيتشه لكانت العظيم أكذوبة العالم النوميني مثل أكذوبة دانتي الجحيم. أما التفاؤل أكذوبة قالوها لتثبيت الشعب الأقيم. قالوا بأن تسقط سوف تتحقق العدالة. قالوا بعد أن تسقط سوف تتحقق العدالة. منذ وفاة النبي واكتمال الرسالة نحن نعيش على نفس الحالة. قال اتفاءل لكي تبدو الحياة من حولك جميلة وأنت تعيش داخل زبالة. كفاية يا دول القمع لقد أسقيتمون الاستبداد والاضطهاد حتى السمالة. محمود خليفة. لا يوجد وطن بهجم أعيننا. لا يوجد وطن بهجم أعيننا.